السلام عليكم، وسمحوا لنا هذه مدة غبنا عليكم. فعلا انا كنت صافي غادي نحيد من هاد الفيديوهات، كنت غادي ندير صافي ليش على البركة، ولكن شي حوايج اللي شفتهم هما اللي جعلوني باش نهضر. بحال هاد البوليسي، ما خصنيش نقول هاد البوليسي، هاد خينا اللي شد هاد الاجنبي، راك شفتو واش كان تيقول له، واش عندك شي اورو، واش عندك شي money. هادي راه الشوهه، هادي راه فضيحة للمغرب. هاد الناس راه كيشوهونا، هاد السيد راه شوهنا، لا هذا ولا هذاك الدركي اللي سب الله. هادو في الحقيقة ما خصناش نشوفوهم غير في الانترنت، خصها حتى التلفازه دوزنا بحال هاد الاحداث. هذا هو المهم اللي خصها التلفازه تدوز، ماشي تدوز لينا الشامبوان والصابون. بحال هاد الايامات شي وحدين هزوا لافتات بقاو تيقولوا je suis Charlie. وعلاش ما قالوش je suis كلميم؟ هادوك الناس اللي ماتوا في كلميم اللي داهم داك الواد، راك شفتوا شحال من واحد اللي دا داك الواد، منهم الطاكسيات، منهم السيارات، منهم الناس. ما بيناتوش التلفازه، الحمد لله مواقع électronique هما اللي بينوا لنا ديك الفضيحة اللي وقعت في كلميم. هذيك هي اللي خصك تقول je suis كلميم. وهاد الايامات كنت في الصبنيول وكنلقى جميع الاشكال ديال الحوت، وملي جيت نسول على ذاك الحوت منين جاي، قال لي واحد راه جاي من المغرب. وحنا ما عندناش هاد الخيرات في المغرب، هاد الحوت كاع مشى للصبنيول. حنا بقى عندنا غير الشياطه ديالهم، غير ال déchets عندنا هنا، غير الشرن والسردين، المعقول كلشي داوها الصبنيول. حنا كناكلو غير الشياطه ديال الصبنيول. دابا خصنا نعرفوا الحوت ديالنا فين مشى. هذه هي اللي خصها تبين لنا التلفازه. بحال هاد الحوادث خصها تبينهم. هذا راه الشوهه، هذا راه شوهنا دابا. هذا واش بوليسي؟ حاجة باش يكون هذا بوليسي، هذا كاع هذا راه ماشي بوليسي، هذا ما عرفتش منين هذا، واش بوليزاري ولا شي واحد محطوط تماك بغى يشوه هاد السمعة المغرب ولا ما نعرف. كاينه قضية اخرى عاود من ناحية ديال الضوء. دابا ها هي مليليه فيها الضوء، فيها الضوء حسن المغرب، والضوء اللي كاين في مليليه ديال المغرب، وعندهم الضوء خير منا حنا. حنا ما عندناش الضوء، حنا كاين بعض الزناقي ما فيهمش الضوء، بعض الشوارع البولات كاع محروقين، والطريق كاع محفر ملي كيكون الشتاء. ودابا كتلقى المسكين اش كيدير؟ كيطلب الشتاء. المساكين اللي كاينين الفلاحة والمساكين كلهم تيطلبوا الشتاء، والاغنياء والمسؤولين ما كيطلبوش الشتاء. علاش ما كيطلبوش الشتاء؟ ملي كيطيح داك الشتاء كيفضحهم، كيفضح ديك البنية التحتية، وكيفضح ديك الشوهه ديال المسؤولين وديال الاغنياء. علاش ما كيبغيوش الشتاء؟ الشتاء راه كيبغيوها غير المساكين. والله يعطينا الشتاء، هادشي اللي كنطلبوا حنايا.